La chaîne بصفة عامة غلطه. C'est vrai فما قلة فلوس من sponsoring وكل شيء، خاطر le sponsor كي تلم ال package مش برشا، راهو c'est un petit paquet مش يعملوا بيه اربع خمسة مسلسلات وتقف الحكايه. ما تنجمش تعمل 20 مسلسل و25 مسلسل، خاطر الاقتصاديين البلاد aussi ناقصه. لكن انا نحب نحكي على السينما احسن، مهم جدا، لانه l'industrie cinématographique اللي هي التونسيه، نحكي على السينما، le cinéma tunisien artistiquement وتقنيا وفنيا. كي نقول فنيا، ما بين الممثل والاخراج والكتابة والموسيقى. ما تنساوش الموسيقيين ايضا، تونس كونت des générations de musiciens اللي يعرفوا يخدموا، يكتبوا للصوره. هذا كل موجود في تونس. لكن المشكلة وين؟ المشكله في التوزيع. عندنا un problème de distribution. Le problème de distribution يتمثل في غياب le box office. Le box office هو كما تراه في اي دولة تحترم نفسها واللي تخلص الاداءات واللي شفافيه، معناتها قديش جمهور دخل لاي فيلم، عدد الجمهور وقديش فلوس. يوميا ممكن تعرفها، اي مواطن عادي يجم يعرف قديش الفيلم انيس الاسود قديش دخل جمهور وقديش دخل فلوس وفي كم من ساله. هذا الكل automatique، ce qu'on appelle احنا في المهنة نتاعنا la billetterie unique، التذكرة الموحدة اللي هي تخرج من القباضه، معناتها مع ال CNCI، le Centre national du cinéma de l'image. فما رقابه على الموزعين في شراء هذه التذاكر من القباضه magnétique، يمشوا لقاعات السينما، خاطر احنا en général les distributeurs c'est eux les exploitants، هما مالي السالات. Donc الحكاية الكل هذه منظمة بطريقة علمية في الدول الكل وشفافه، لانها التذكرة هي المصدر الاساسي للفلوس القطاع هذا، ونعرفوا الفلوس عند شكون. لانك اليوم كان تعمل la billetterie unique، شو يعمل؟ اليوم نعرفوا اللي الفيلم هذا يدخل مليون دينار، المليون دينار فما حقوق المؤلف، اول حاجة تتطرح، فما نسبه من كمية هذه الفلوس تمشي لحقوق المؤلف، مؤسسة حقوق المؤلف. من بعد فما المركز السينما والصوره، عنده نسبه من الفلوس هذه تمشي له. اذا كان فيلم تونسي توضع على ذمه المنتج في المركز، واذا كان فيلم اجنبي نفس النسبة هذيك معناتها تمشي ل l'infrastructure du cinéma tunisien، قاعات سينما، auditorium، matériel، équipement، مهرجانات، des plateformes، organisation، sécurité sociale، معناتها تنظم القطاع وتحفظ مكانه l'artiste وقانون الفنان، فهمتني؟ هذا كل ما هوش صاير، لانه la billetterie راهو نحكي على السينما لكن نطبقها للمسرح والموسيقى وكل شيء. La fuite اللي تصير في التذاكر كبيرة ياسر. اللي معنا اول حاجه، الحاجة اللي معناتها عيب على التوانسة وعيب على المسؤولين في تونس، ما عندنا حتى statistiques. نقولوا مثلا صابر الرباعي كي جا لتونس وعمل 20 concerts، قداش دخل تساكر؟ قداش دخل من public وقداش دخل تساكر فلوس؟ عمرك ما تلقاها l'information هذه. في نفس الوقت مدير المهرجان يتكاو على opération تاع المسؤولين، حتى هو ياخذ بايو، يولي حتى هو ينحي 50 تذكره، يقول لك جاني المواطن الفلاني ولا المسؤول الفلاني. شنو يثبت هذا الكل؟ هي la billetterie. La billetterie راهي حاجة قانونية تخرج من القباضه. حتى la billetterie gratuite فيها قانون، قداش من تذكره تمشي لاي قطاع مسؤول او منظم او اللي تحب انت، فيه quota 0 مليم اللي هي تتنحى من ال recettes نتاع الوحده. لكن نعرفوا ايش تباع تساكر حقيقيا. لكن حتى اللي تمشي 0 مليم يتصبوا لحقوق المؤلف. حتى انت كمسؤول في الدولة مش تعطي ثلاثة أربعة تساكر لمسؤولين أو مستشارين أو ضيوف الدولة أو كذا. C'est vrai عندك حق في تذاكر بلاش او تخلصهم، تنجم تخلصهم او تعمل نصف حقه او نصف، معناتها فما برشا حلول للتنظيم. لكن حقوق المؤلف تتدفع للمؤلف، لانه هذاك مصدر عيشه، مصدر كرامته. هذا كل مش موجود في تونس لجشع malheureusement. ثلاثة من الناس راهو احنا on n'a pas une grande distribution malheureusement، معناتها ما بين الاجنبي والتونسي عندنا ثلاثة اربعه. هذه الجشع نتاعهم خلاو jusqu'à 2025 on n'arrive pas à faire une industrie. وكرامة الممثلين اللي يقول لك احنا ما نخدموش، خاطر هما عطلوا كرامة الممثلين، لان الفلوس ماهيش فوق الطاوله، الفلوس فوق تحت الطاوله، وفلوس تحت الطاولة تمشي في حاجات اخرى. كان جات الفلوس فوق الطاولة والدولة مدعمه القطاع هذا ب 6%، معناتها على المليار تنحي لك 60 مليون، معناتها عندك 940 مليون فوق الطاولة اللي انت تنجم تعمل بهم اللي تحب، مصرح بهم، تنجم تعمل زوز افلام، ثلاثة افلام. هو ما يحبش يعمل زوز ثلاثة افلام. المشكل هو التذكرة الموحده، le box office، il va donner la dignité pour tout القطاع الكل. المخرج يقعد مخرج، المنتج يقعد منتج، الموزع يقعد موزع، l'exploitant يقعد exploitant، الممثل يخدم اكثر، لانه تعرف لما الفلوس تولي كلها فوق الطاولة اكثر انتاج، tu es obligé، خاطر عندك برشا فلوس، يلزمك تنتج باش تدخل فلوس وتدور العجلة هذه الكل. donc الممثلين يخدموا، تلوج وتولي تلوج في الممثلين من الجزائر ومن مصر، كما عاملين مصر، يوليو ياخذوا من تونس وياخذوا من الجزائر، خاطر le marché est grand، فهمتني؟ وهذا هو مش صاير في تونس malheureusement.